قفشتك مش عيب عليك؟ نعم يا عيب الشوم عليك، ولا على القليلة سكر الباب. شو صاير لك؟ صاير مهووس انت؟ ولا قول في ولاد بالبيت، عيب هالحركات، كبار بقى عليهم. شوفي يا عيب الشوم، شو عم تعمل؟ شو عم بعمل؟ هو الحركات مش علي عادل. ايه اي حركات؟ سكر الباب لما بدك. ليه بدي سكر الباب؟ سكر الباب مش عيب اللي رايح واللي جاي يتفرج عليك. شو عم تعمل؟ شو عم بعمل؟ شو عم تعمل؟ عم فرش صباط. اذا بدك شيء حبيبي عيط لي، انا هون بالمطبخ عم جيب شوي. شو بكي؟ ما بقى ماشي ما